Bonsoir à tous et à tous. Le cours est intitulé de la microbiologie industrielle. À partir du titre du cours, on remarque qu'il se compose de deux mots et il يتكون من جوج d'éléments اللي هما la microbiologie. Qu'est-ce qui concerne de la microbe؟ يعني هذه البارتي هذه الميكروبيولوجي يعني كل ما هو عنده علاقة بالميكروب فين غنخدمو في الاندستري، يعني كل ما هو متعلق بما هو صناعي. إذا concerne les domaines des activités microbiologie industrielle, on a 5 domaines. Et dans le premier domaine هو le domaine de l'environnement. إذا هذا le domaine environnement تعرفوا بأن le micro-organisme joue un rôle notable dans la préservation de l'environnement. يعني كتلعب واحد الدور فعال باش تحمينا l'environnement. إذا باغ دي بروسيدي اللي هي بيولوجيك، يعني مكاينينش فيها تدخل شي حاجه اللي هي شيميك، يعني كناخدو واحد لي بروسيدي اللي هي بيولوجيك. اسيغي اولا لو تريتمون ديال لي زون يوزي، يمكن لي ندير بها لو تريتمون ديال لي زون يوزي، يمكن لي ندير بها لا ديغراداسيون ديال لي كومبوزون اورغانيك، يمكن لي ندير بها لا بيو تريتمون ديال لو سول. كيفاش لا بيو تريتمون ديال لو سول؟ تيتمكنني هاد الميكرو اورغانيزم من التخلص من لا توكسيسيتي، يعني كاين دي توكسين اللي كاينين في لو سول. هاد الميكرو اورغانيزم sont capables de les dégrader هاد لي توكسين، وبهكذا تإليميني مثلا هاد لي توكسين تإليمينيهم من السول. يمكن لا تإليميني لا بيوليكسيفاسيون، يعني ديك الليكسيفيا الطبيعيه يمكن لا تإليمينيها. دونك هادو كلهم هادو من ضمن الاشياء اللي كيقوموا بهم لي ميكرو اورغانيزم. دونك عندنا لو دوزيام دومين هو لو دومين ديال لو غرو اليمونطاسيون. إذا عندي لاندستريال ديال لاغرو اليمونطاسيون معروف لا يخفى على أحد التدخل، يعني الانترفيان ديال لي ميكرو اورغانيزم دون سو دومين لا. إذا نستعملوهم في لا فابريكاسيون دي فروماج، فابريكاسيون دي ياغورت، بلان دو شوز، يعني بزاف ديال الحوايج واحد اخر اللي كيمكنونا من استعمال ديال لي ميكرو اورغانيزم في لو سانتيز ديال لي ماتيغ اللي هي في لاغرو اليمونطاسيون. ممكن نصوب بها الكاشير، يعني ندير كيفاش نحمي الكاشير، بزاف ديال الحوايج، بزاف كاين بلان دو شوز اللي كاينين في لاغرو اليمونطاسيون اللي كنخدموا فيهم لا ميكرو اورغانيزم. وغندوزو لو ترويزيام دومين هو لاندستري شيميك. باوي لاندستري شيميك حتى واحد ما كيفكر بان لا ميكرو اورغانيزم نخدمهم في الاندستري شيميك. دونك اول حنا مثلا نتفكر لاندستري شيميك كنفكر دي رياكسيون شيميك، يعني ان برودوي شيميك بلس ان برودوي شيميك كيعطينا ان نوفيل برودوي. المهم انا كنعرف شكون هما لي رياكتيف، شكون هما شنو هي لي ريزولتا سايي. دونك هذا ما عنده علاقه بالميكرو اورغانيزم، مي كاينين عندهم علاقه بالميكرو اورغانيزم. كما كتشوفوا الصوره هنا، الصوره كتبين صباغه اي لي ميكرو اورغانيزم تيمكننا باش نصوبوا الصباغه. علاش يخدموا بالنسبه في الاندستري شيميك؟ اذا في الاندستري شيميك الصناعه عموما الهدف ديال الصانع هو انه يخرج هذا البرودوي موان دو كو، يعني يطيح عليه بثمن ارخص، تكون لا كاليتي وتكون الكثره ولو طون يكون ناقص، باش ولو كو يكون ناقص، باش البينيفيس ديالو لو غاني يكون طالع. دونك هنايا هادو في بلاصه ما غادي نبداو نديرو بزاف ديال لي رياكسيون شيميك، بزاف ديال الحوايج باش نخرجوا واحد البرودوي شيميك. كنعطيو واحد الميكرو اورغانيزم، وديك الميكرو اورغانيزم تيتكلف بكلشي، ما كان هو كيخدم، هو كيصوب ليا كلشي، وهكا كنستافدو فيه في المجال ديال الاندستري شيميك. كاينين بزاف ديال لي زيكزومبلير اخرين، يمكن لي مثلا نصوب به الكول مثلا. دونك الميكرو اورغانيزم يصوبوا ليا الكول، بزاف ديال الحوايج واحد اخرين. دونك غندوزو للدومين فارماسوتيك. الدومين فارماسوتيك معروف بزاف ديال الحوايج يصوبوا في الدومين فارماسوتيك تخدموا فيه الميكرو اورغانيزم. حاجه اللي باينه كاع اللي تنعرفوها هما لي زونتي ابيوتيك، تيسهلوا علينا الامور ديال الانتاج ديال لي زونتي ابيوتيك. وغادي ندوزو لاغريكولتور. لاغريكولتور فين نخدم انا لي ميكرو اورغانيزم في الاغريكولتور؟ هي تخدموا لي ميكرو اورغانيزم في الاغريكولتور. مثلا عندنا واحد لا بلونط،
واحد البلونت كنديروا لهم واحد البلونت اللي تيكونوا دي زو جي ام، يعني سون دي جينيتيكمون دي زورغان جينيتيكمون موديفيي، كنانتيغرو فيهم واحد لا باسيليس تورجونسيس. سي كوا ان باسيليس تورجونسيس؟ هي واحد لا بكتيري اللي كندخلوا في البلاسميد ديالها واحد البروتيين باش تسنتيزي لنا واحد البروتيين او سان ديال لا بلونت. بوركوا؟ باش نبروتيجيو لا بلونت كونتر لي انسيكت رافاجور، كنحمي لا بلونت من الحشرات الضاره. اذا هاد الحشرات، هاد البروتين اللي كتسنتيزي هاد لي بكتيري في هاد البلونت هو اناكتيف، يعني ما كيخدمش، يعني ما كيديرش ضرر للانسان. خدم عند من؟ كيخدم عند الحشرات اللي كاينه لا سبسترا اللي كتاكتيفي لنا هاد الانزيم كاينه في الانتستان ديال لي زانسيكت. وهكايا تيكون الفلاح اقتصد عليه مناش، اقتصد عليه من لوكو، ميبقاش ما غاديش يبقى يشري هو الدواء باش يبقى يحارب الحشرات. وهكا خصو هكا غيلوث الارض ديالو، وغادي يخسر الفلوس، وغادي يدير الماكينه ويخسر ليسونس، داكشي كله كيكلفو الفلوس. دونك هو شي واحد غران جينيتيك موديفي اللي غتعطي واحد لا بلونت فيها واحد البروتيين، وهاد ديك لا بلونت كي سون كابابل باش ديفوندي على النفس ديالها من لي زانسيكت رافاجور. دونك هكايا الفلاح تيضرب كيما تنقولوا عصفورين بحجر واحد، وكيطيح ليه البرودوي ديالو رخيص في الثمن. كاينين بزاف ديال الحوايج واحد اخرين اللي كيدخلوا في لاغريكولتور. اذا غندوزو بالنسبه لي كرواسونس ديال لي ميكروبيان. دونك لي كرواسونس دي ميكروب هما عندنا بالنسبه لي بكتيري. دونك لي بكتيري سون كرواتر باغ اون ديفيزيون بينيير. كيفاش ديفيزيون بينيير؟ يعني انقسام ثنائي. دونك تلاحظوا هنايا، هذه هي البكتيري تتبدا تنقسم حتى تعطيني جوج. دونك هاد جوج، هادي براسها غتنقسم وتعطيني جوج ديال لي بكتيري، وهذه البلاصه غتنقسم وتعطيني جوج. دونك تمشيو بجوج. هادي غتنقسم تعطيني جوج، وهادي اللي كيعيطوا لها بلا ديفيزيون بينيير. واش لو ميم شوز بوغ لي ليفور؟ نو، سي با لو ميم شوز. لي ليفور ما كيمشيوش، لو كروسونس ديالهم ما كتمشيش باغ اون ديفيزيون بينيير، ولكن كتمشي باغ اون بورجونمون. التبرعم باللغه العربيه، اون بورجونمون كدير واحد لو بورجون بحال اللي كتشوفوه هنايا، ها هو دانا شتوه هذا هو لو بورجون. هاد لو بورجون ملي تيزيد يكبر شي شويه تيولي انديبوندون على هاد لا سيلول هادي. هو هاد لو موديل هذا اللي اون فاس حداكم. دونك حتى هو تيولي يكبر، تيولي ياكل، ولا عاوتاني تا هو يدير لو بورجونمون وهكايا وكذلك. واش هو لو ميم شوز باغ لي شامبينيون؟ مي نو، سي با لو ميم شوز. عندنا ان اوتر méthode ديال الكرواسونس اللي هي لالونجمون اي لو راميفيكاسيون. دونك هاي كيفاش لالونجمون؟ كتبدا النوبه الاولى بحال هكا وتتالونجا من هنا. سا لي راميفيكاسيون، هاد لي راميفيكاسيون غيتالونجاو وغيتغاميفيا، وهاد لي راميفيكاسيون تا هما غيتالونجاو وهما براسهم غيتغاميفيا. وهكايا كنحصلوا على الكرواسونس ديال لو شامبينيون باغ اكزومبل ميسيليوم. رانا دابا لو سينيتيك دو كرواسونس، كيفاش يديروا هاد الكرواسونس. وهذا هو الاساس اللي خصنا نكونوا عارفينه عند لي بكتيري قبل ما نبداو الخدمه باي بكتيريا. يعني اي وحدين الناس اللي ميكروبيولوجيست مي كيبغيو يخدموا تيكون عندهم درايه، عارفين شنو هما لي ميكروبيولوجي، عارفين واحد الوقت كيفاش يدير كرواسون، شحال خصهم د الوقت، شنو هو الميليو اللي خاصهم، شنو لي كونديسيون فافورابل ديالهم الى اخره. دونك هنايا تنبداو بواحد بيبيان هذا اللي غادي يوضح لنا لا سينيتيك دو كرواسونس. اول حاجه عندنا هاد تلاحظوا هاد اللون اللي بان لنا هنا اورانج. دونك هذيك مرحله من المراحل ديال السينيتيك دو كرواسونس. كي كتاخذ واحد لو طون، واحد لو بيريود دو طون. ها هي هاد المرحله هذه تسميوها لا فاز لاتونس. ما معنى لا فاز لاتونس؟ دونك في هاد لا فاز هذا تتكون لا بكتيري كتبريباري راسها. ما معنى كتبريباري راسها؟ دونك انا درتها في واحد الميليو دو كولتور تتبريباري راسها باش توجد دي زونزيم باش ديغرادي لي سبسترا علي باش تبدا تاكل. باش علاش تاكل باش كرواتر، اذا باش دير لو كرواسونس. في هاد الحاله هذه تتكون ني كتساوي زيرو. شنو هي ني هي لو طو دو كرواسونس. كيفاش لو طو دو كرواسونس؟ لو طو دو كرواسونس هو لو نومبر دو جينيراسيون sur le temps. يعني كيفاش شحال من جينيراسيون كاينه، شحال على المده الزمنيه. كيفاش جينيراسيون؟ مثلا
نعتبروا ان الام ديالك والاب ديالك مثلا هما هاد البكتيريا تيديروا لك كرواسون، دونك تعطيكم نتوما الوليدات، هذه تتسمى لا جينيراسيون الاولى. اذا عاوتاني نتوما كذاك تتزوجوا وكتعطيو وليدات، كتسمى لا جينيراسيون الثانيه. هذا هو بالنسبه لي بكتيري. دونك لي بكتيري حنا عارفين بان لا ديفيزيون بينيير، الانقسام الاول غيعطي جوج خلايا تتسمى جينيراسيون الاولى، اللي غيعطي ثلاثه الخليه عاوتاني ديك جوج خليه يعطيو اربعه تتسمى لا جينيراسيون الثانيه. هادشي دابا نولي نشرحو لكم في لي ديابول الجايين، واضح ان شاء الله. عندي في هاد لافاز لاتونس تتكون لا نو تتساوي زيرو او لو طو دو كروسونس تساوي زيرو، وتتكون اكس زيرو كونستونت. ما معنى اكس زيرو؟ اكس تعني لو بيوماس، يعني الكتله الحيه. شحال عندي لي بكتيري؟ اذا هاد لا بكتيري تيكونوا كونستونت ثابتين، يعني تنبدا بجوج تيبقاو جوج، مازال ما تكثروا ما والو. بديت بوحده كتبقى وحده مازال ما تكثر، دونك لا بيوماس اي كونستونت. اكس زيرو تعني لا بيوماس في اللحظه الصفر، يعني عندما الزمن يساوي الزيرو. اذا هنايا قلنا فهاد تكون لا سيلوس ادابتا باش تسنتيزينا لي زونزيم باش ديغرادينا لو سبسترا باش عندنا دابا باش دينا لو كرواسونس. اذا من بعد هادشي اش غنلاحظوا بانه كاينه اون اوغمونطاسيون دو لي نومبر دو بكتيري. شوفوا اون اوغمونطاسيون كيديرها رابيد ماشي لون. لاحظتوا البيريود المده الزمنيه، هانتوما شوفوا المده الزمنيه ديال هاد لا بيريود قصيره، ولكن لو نومبر دي بكتيري دغيا طلع لو ماكسيموم ديالو. اذا لا طلع لو ماكسيموم شنو معنات؟ لو طو دو كروسونس يكون في لو ماكسيموم ديالو، يعني الولادات كاينين، وهذه سنسميو لا فاز اكسبونونسيال. فيها تتكون لو طو في لا ماكسيموم ديالو، لو طو دو كروسونس يكون كونستونت، وحتى يكون وحتى هاد لا ديوري ديال لو طون تتكون قصيره ماشي طويله. عرفنا لا دوزيام فاز تلاحظوا كاين واحد لو كوربيو، واحد لو بتي كوربيو هكايا صغيور، يعني ما بقاش هكا اون اوغمونطاسيون رابيد، لا. اذا ولات اون اوغمونطاسيون بروغريسيف، يعني واحد الارتفاع ملحوظ. اذا هنا غادي نبدا نفكر علاش. ما تنساوش مثلا ان هذه راني دايره دون بواط دو بيتري، يعني في واحد الميليو دو كولتور. اذا هذا الميليو دو كولتور فيه الماكله ليميتي ولا ماشي ليميتي. اذا هنايا غادي نبدا نفكر بانه راه الماكله ما بقاتش، دونك هنا الماكله راه بدات تتنقص. اذا هما لي بكتيريا ملي كيسيبوا الماكله تياكلوا الي كيبداو يديروا يكروات كبر. ملي كتبدا تنقص الماكله حتى هما في الكروسونس ديالهم تيبداو ينقصوا. اذا هاد لافاز هادي هي لافاز الثالثه، وتنسمي لافاز غالونتيسمون، يعني ديال التباطؤ. اذا هنا لا فيتاس دو كروسونس مالو تهبط. لا ديبي دو بويزمون دو ميليو دو كولتور، يعني لا ميليو دو كولتور تيبدا يبدا ينقص من الماكله. دونك الا بدا ينقص، اذا شنو غنلاحظ هنايا؟ غنلاحظ واحد لافاز اللي هي كونستونت ثابت عليه. لو نومبر ديال البكتيري ما غاديش يبقى يزيد، غادي يبقى ثابت، لان الماكله ما بقاتش باش يزيد يتكاثر. وهي هي لافاز اللي هي رقم 4، وكنسميوها لافاز ستاسيونير. كما تنقولوا حنا تيستاسيونيو، ستاسيوني تما بقات حبسات، هذه كنسميوها لافاز ستاسيونير. لو نو تتساوي زيرو. ما معنى نو تتساوي زيرو؟ لو طو دو كروسونس ما بقاش، صافي هذاك الماكسيموم. ولو نومبر جينيراسيون يساوي زيرو، دونك ما بقاتش لي جينيراسيون، ما بقاش تيولدوا وعاوتاني الولاد ولاد تيولدوا، لا صافي. دونك ما بقاش. دونك اين كتساوي زيرو لو طو دو كروسونس تساوي زيرو، ما بقاتش. ما عنديش الا ان زيرو على تي، زيرو على الزمن راه زيرو، ما كاينش. دونك تعطيني صفر. لهذا كنكون عندي نيو كتساوي زيرو، ولو نومبر جينيراسيون كيساوي لنا زيرو. غادي ناخذ واحد لافاز واحد اخر. دونك هاد الميليو، واش هاد لي بكتيري، هاد الميليو انا قلت لكم ما كيتجددش، يعني فيه واحد لو نومبر ديال الماكله ليميتي. في نظركم واش غادي يبقى هكا ستابل؟ محال واش غادي يبقى ستابل. علاش؟ لحقاش تسلت الماكله، واحد بكتيريا شي هاجه بغات تاكل، خصها تاكل باش توفر الطاقه اللي خاصها وما صابتش، اش غيوقع لها؟ غتبدا تموت. هو لافاز اللي غنشوفو دابا كتبان لنا بانه عندنا واحد هبط لو نومبر ديال ديمينيسيون ديال لو نومبر ديال
دي بكتيري. إذا السبب هنا علاش ديونا لو نومبر دي بكتيري، السبب هو أن الميليو مبقاش فيه الماكلة. هاد لافاز هادي تنسميوها فاز ديكلين، تتكون لو نو انفيريور على زيرو، يعني قل من الصفر، وكيكون لو بويزمون توتال. قبيلتي كان هي لو بويزمون ماشي توتال، دابا لو بويزمون توتال دو لا ميليو دو كولتور. وإذا مشيتي تيوقع لا سيلول، لي سيلول تيوقع لهم لا ليز، يعني تيتقطعوا. لا ليز و لاكيمولاسيون ديال لي ميتابوليزم توكسيك، تعطيني لا مورتاليتي سيلولير. دونك في هاد لا فاز 5 تتكون لو مورتاليتي راك بزاف، ولا ناتاليتي زيرو. شمعت لا ناتاليتي الولادات صفر. رانا في هاد لا بيريود اكسبونونسيال، لا فاز اكسبونونسيال تتكون لا ناتاليتي خيرة مزيان، اما لا مورتاليتي زيرو بالنسبه للمورتاليتي. اذا مور هادشي غادي نشوفوا لا ميتابوليزم دو الكرواسونس. اولا باش تكون واحد لا ميتابوليزم دو الكرواسونس خصنا واحد لي كونديسيون. هاد لي كونديسيون منهم لي كونديسيون فيزيكو شيميك، معروفين لي كونديسيون فيزيكو شيميك. اذا اول حاجه خصني لا سبستانس. هاد لا سبستانس هي لو سورس دو كربون، خصو يكون يا اما اورغانيك، وتكون سميت البكتيري هنا بكتيريا هيتيروتروف، او تكون سبستانس ديال الكربون inorganique اللي هو لو سي او 2، تتكون لا بكتيري اوتو اتروف. رانا الكونديسيون الثانيه فيزيكو شيميك اللي هو لو بي اش. اذا بالنسبه لو بي اش، سي لو بي اش عندنا اي انفيريور على 6.5، دونك تنقولوا لو بكتيريو اسيدو فيل. الا كان لو بي اش اونتر 6.5 و 7.5 تنقولوا لا بكتيري نوتروفيل. وإلا كانت البي اش سوبيريور على 8 إذا تنقولوا بأن لا بكتيري هي بازوفيل. غادي ندوزو للكونديسيون فيزيكو شيميك الثالثة اللي هي لا تمبيراتور. إذا لا تمبيراتور، سي هاد لا تمبيراتور ما بين 0 و 2 دوغري تتكون لا بكتيري بسيكروفيل. إلا كانت لا تمبيراتور ما بين 25 و 45 دوغري تتكون لا بكتيري ميزوفيل. سي لا تمبيراتور supérieure على 45 دوغري إذا تنسميو لا بكتيري تيرموفيل. يعني إذا عندنا بالنسبة لا ميتابوليزم دو كرواسونس، إذا عندنا لا ميتابوليزم دو كرواسونس نمشيو لا سوش بكتيريا. إذا كتشوفوا هاد الجدول اللي حدايا عارفين بان لي بكتيري تتمشي باغ لي ديفيزيون بينيير. صايي اذا عندي ها هي لا بكتيري الاولى اللي هي المير. شوفوا كنشوفوا هنا عندي اكس 0. اكس 0 شوفوا شنو تسينيفي البيو ماس، يعني اكس تتساوي 0. شحال كانت عندي؟ لا لاحظوا ما عندي هنا لو جي تتساوي لنا لو طون دو جينيراسيون، لو ان كتعطينا لو نومبر دو جينيراسيون، لو تي تتساوي لنا لو طون دو كولتور. اذا عندي هاد لا بيريود من لهنا لهنا تتسمى جينيراسيون. اذا هذا من هنا لهنا هو الطون دو جينيراسيون. اذا لو اكس 0 كتسينيفي لا بيو ماس. عندي لا بكتيري هنا، دونك هاد لا بكتيري هادي سوبي لا ديفيزيون، دونك سا ديفيزي كتعطيني اون جينيراسيون. دونك هادي راها جينيراسيون رقم 1. عندي لي دو بكتيري كي سوبي لا ديفيزيون تعطيونا لا دوزيام جينيراسيون. دونك هادي جينيراسيون 1، دونك هادي ان 1، ان 2، ان 3. دونك ها لا جينيراسيون الاولى، ها لا جينيراسيون الثانيه، ها هي من هنا لهنا هادي راها جينيراسيون، من لهنا لهنا هادي جينيراسيون، من لهنا لهنا هادي جينيراسيون. دونك عندي 1 2 3 ديال لي جينيراسيون. اذا في لا بكتيريا الاولى تتكون عندي لا جينيراسيون تساوي 0. دونك جينيراسيون ما كاينه حتى شي حاجه اكس 0 كنديروا لها 2 أس 0. دونك 2 أس 0 كتساوي لي 1. دونك عندي بكتيري وحده صافي. اذا ها علاش تنديروا 2 أس 0. اذا لاحظتيها غادي هي اللي غادي نكتشفوا ديال واحد في القاعده في التالي. المهم نتوما غير تبتوا معايا
وردوا البال. ومازال هادشي غادي نشرحو ان شاء الله في لي تي دي، غادي نحاول ندير لكم لي تي دي وغنشرح لكم مزيان هادشي ان شاء الله. دونك عندي هنايا تنشوف هنا لو طون اللي خاص لكل وحده. دونك عندي هنا لا باكتيريا عندها مثلا الاشيرشيا كولي، ها هي لو طون تساوي 0 اكس 0، ها هي اكس 0 0 مينوت. اذا خصها بوغ اون جينيراسيون وحده خصنا 20 مينوت، عندي 20 دقيقه. اذا هذا 20 دقيقه شحال تتساوي اكس اكس 0 ولا تتساوي ليا جوج. دونك ما بقاتش اكس 0 قسمنا الاولى، ولات عندي جوج ديال لي باكتيري، يعني جوج اكس اللي كانت هاد البكتيريا كنعوضها باكس، يعني اكس زائد اكس تساوي لنا هي جوج اكس. اذا شحال خصها 20 دقيقه وتندير جوج، شحال هادي جينيراسيون، شحال من جينيراسيون وحده، وكندير جوج اس واحد، شحال تعطيني جوج هو لو نومبر ديال لي باكتيري اللي عندي هنايا. غندوزو لا دوزيام جينيراسيون. شوفوا لا دوزيام جينيراسيون خصني 20 دقيقه واحده اخرى، ها هي 40 دقيقه. انطلقت من جوج اكس، وهاد جوج اكس غيعطيوني كل وحده غتعطيني جوج جوج. دونك شحال هي هنا في لا جينيراسيون الثانيه غنديرو جوج اس جوج. دونك جوج اس جوج غتعطيني 4، هما هادو 1 2 3 4 ديال لي باكتيري. رانا دابا لو تخوازيام جينيراسيون. دونك تخوازيام جينيراسيون غنديرو جوج اس 3 جوج اس 3 طلعتني 8، وغنحسبهم واش 8 ولا ماشي 8. دونك 1 2 3 4 5 6 7 8. دونك كاينين 8. اذا 8 اكس 0. اذا هكايا تتوقع لو كروسونس. دونك هادو كلها تنسموها لو طو دو جينيراسيون. شنو هو لو طو دو جينيراسيون؟ هو شنو هو لو نومبر دو جينيراسيون، يعني شحال ديال لي جينيراسيون، 1 2 3 على المده الزمنيه اللي استغرقات فيها. دابخي هاد الشيء غادي نخرج واحد الغولاسيون. هاد الغولاسيون هي اللي غادي نبدا نخدم بها. اذا لاحظت عندي انطلقت من اكس 0 ياك باش نعرف اكس تي، اكس خلال المده تي. دونك انا اخترق من هنا لهنا. شحال كانت عندي من جينيراسيون؟ وحده. اذا اش غندير؟ تندير اكس تي تساوي جوج اس ان. ان كانت عندي هي واحد، اذا هي جوج اس واحد في اكس 0 تعطيني هي جوج اكس 0. وهكا كنخرج الغولاسيون ديالي اللي هي اكس تي تساوي لنا جوج ان في اكس 0. ندير لو كروسونس. دونك عندنا هنايا كتشوفوا عندنا لو جي. شنو هي لو جي؟ لو جي قلنا هي لو طون دو جينيراسيون. دونك باش عندنا واحد لو طون دو جينيراسيون خصنا المده الزمنيه هي لو طون على لو نومبر ديالاش ديال لو جينيراسيون. كيف ما شفنا قبيلاتي كتكون عندنا باكتيريا هنايا، هاد البكتيريا كتنقسم لجوج. هذا بروميير جينيراسيون، هادي كتنقسم لجوج، وهادي كتنقسم لجوج. كنسميو هادي لا دوزيام جينيراسيون. هادي كلها لو طون دو جينيراسيون. اذا هذا اذا شحال عندنا لو نومبر ديال جينيراسيون؟ عندي جوج. اذا هادي لو نومبر ديال جينيراسيون جوج على واحد لو بيريود دو طون. بما انه لونو كتساوي ليا هي ان سور تي كيف ما كتشوفوها هنايا. دونك هي ان سور جي. غادي نديرو غير غادي نقلبو، يعني ملي غنقلبو غنديرو لانفيرسمون ديال هذا غيطلع لنا هنايا. عطيني ان سور جي تعطيني اللي هي ان على تي كتساوي لي اللي هو لو طو دو كرواسونس. اذا عندنا لو بيوماس اكس تي، يعني لو بيوماس بعد مرور واحد المده من الزمن. عندي لو بيوماس هو لو بيوماس في الحاله الصفر، يعني شحال بديت من البكتيري في جوج اس ان. ان هو لو نومبر ديال لو جينيراسيون، هي اللي كنا شرحنا قبيلاتي في الجدول الاخر. دونك تنولي نعوض دابا، غنولي نعوض ان بلو فالور ديالها. ملي غنجيب هاد ان، ان هي هادي غنصيفطها لهنا، وغتولي ان تتساوي لي هي نيو في تي، وكنعوض نيو في تي هنايا. تنولي نصيفط هاد لو اكس، هادي كنصيفطها لهنا، كتولي هي اكس على اكس 0 تساوي جوج نيو في تي. اذا انا باش غادي نحيد هذا من الاس كندخل لوغ. ملي كندخل لوغ كندخل على كلشي لوغ ديال اللوغ تساوي هي لوغ د اكس ناقص لوغ د اكس 0 تساوي لوغ جوج فوا نيو تي. صافي. اذا ان تساوي نيو تي
تساوي اللوغ د إكس ناقص اللوغ ديال إكس زيرو على اللوغ جوج تتساوي ليا هي اللوغ د إكس ناقص اللوغ ديال إكس زيرو على 0.692. هادي اللوغ جوج هو 0.692. إذا إلا بغيت نحسب لا فيتاس دو كرواسونس، إذا لا فيتاس دو كرواسونس شنو هو الفيتاس؟ الفيتاس عندنا هو المسافة على المدة الزمنية، وأنا هنا معنديش المسافة، إذا أنا غنحسب باش بلا بيو ماس. إذا عندي هو ديد بيو ماس على ديد تي. هاد ديد بيو ماس على ديد تي تعطي لو نو لو تو دو كرواسونس في لا بيو ماس، وهكا سنتمكن من حسابات السرعة. هادشي كله اللي شفنا دابا مازال غادي ندير معكم تي دي، وغادي يوضح لكم بزاف وغادي يجيكم ساهل. هادشي راه بسيط بزاف كاع. دابا نديرو التمارين وتما كاين غادي يبان لكم الامور كيفاش دايره وكيفاش نديرو نحسبو كل حاجه بوحدها. شاك بكتيريا عندها دي بوزوان نوتريتيف. البوزوان الاول هو بوزوان اليمونتير اللي هما لا سورس دو كربون ولا سورس دازوت. دونك البكتيري كيخدموا بالكربون وبالازوت، ولا سورس ديال لو سوفر اي لو فوسفور. كاينين دي بكتيري اللي معروفين اللي كيديغراديو لنا مثلا لازوت اللي هي سميتها الريزوبيوم معروفه، وكاينه النوت وكاينه لا نيتروفيلو بكتيريان هي تزود تديغرادي لنا الازوت. عندنا لي زيليمون مينيرو ضروري اللي هما معروفين البوتاسيوم المنغنيزيوم، وعندي لي زوليغو اوليمون اللي هو فيهم الكالسيوم كويفر الى اخره. دونك هادو هما لي بوزوان نوتريتيف اللي خاص لي بكتيري. وكاينين لي بوزوان انرجيتيك، يعني البكتيري ميمكنلاش تخدم بلا بوزوان انرجيتيك، بلا لي بوزوان ديال انرجيتيك راه امبوسيبل. انا كنخدم بالانرجي، الطوموبيل كتخدم بالانرجي، اي حاجه كاينه في العالم كتخدم بالانرجي. دونك البكتيري براسها خصها الانرجي ديالها. اذا هنايا هاد البوزوان انرجيتيك ديالها تي بيرميتر نو بيرميتر دو ديستانغي دو كلاس دي بكتيري. صايي هاد لو دو كلاس دو بكتيري اللي مكناتنا نصنفوهم كنصنفوهم على حساب لي بوزوان انرجيتيك ديالهم. كاينين لي بكتيري اللي هما فوتوتروف اللي كيجيبوا لينيرجي دا بارتير د لينيرجي لومينو، يعني بحال الفوتوسانتيز يعني كتاخدها من لا لوميير. و عندهم سميه واحده اخرى لو فوتوسانتيتيك، يعني كينتجوا الطاقه ديالهم دا بارتير ديال لو فوتون. عندنا الثانيه اللي هي لو بكتيري اللي هي البكتيري شيميو تروف. كيف هي الشيميوتروف؟ الشيميوتروف ولا شيميو سانتيتيك يعني كتسانتيزي لينيرجي دا بارتير ديال دي رياكسيون شيميك. وغادي نمشيو ونبداو بالمجموعه الاولى اللي هي لي بكتيرو فوتوتروف. Il se retire l'énergie à partir d'une réaction de photosynthèse. يعني كتحاول تسانتيزي الانرجي ديالها اللي هو الأ تي بي à partir الفوتوسانتيز، يعني كتاخد لا دي بي وكتزيد عليه واحد الفوسفور انورغانيك باش توجد الأ تي بي ديالها، ولكن هادشي باش باستعمال لا فوتوسانتيز. دونك في هاد الكلاس هذا كاينين دو جروب. كاينين لو فيتوليتوتروف. كيفاش لو فيتوليتوتروف؟ يعني تيكون لو دونور ديال الالكترون اي ان كومبوزون مينيرال. تيكون الكومبوزون مينيرال هو اللي كنكون الدونور ديال الالكترون. وكاين فوتو اورغانوتروف يعني بينهم اورغانيك، لو دونور ديال الالكترون تيكون هنايا ان كومبوزون اورغانيك. غندوزو لو دوزيام كلاس اللي هي لي بكتيريا شيميلوتوتروف. اذا هاد الشيميلوتوتروف تا هما il tire l'énergie à partir d'une réaction chimique. هاد الرياكسيون شيميك شنو هما لي رياكسيون ديال اوكسيدون ريدكسيون réduction. Donc c'est هنا غادي نديستانغي دو جروب اللي هما لا شيميوليتوتروف ولا شيميو اورغانوتروف. شيميوليتوتروف دونور ديال الالكترون تيكون ان كومبوزون مينيرال، و شيميو اورغانوتروف تيكون لو دونور ديال الالكترون ان كومبوزون اورغانيك. تيبقاو لنا فين كنخدموا هاد لي بكتيري. شنو هو لانتيري ديال هاد لي بكتيري؟